للعريبي الذي فارقنا ألف سلام، رجل قد غمر الناس بحب واحترام، رجل الإيمان والإخلاص والخير الذي زرع الحب وغذاه بكل الاهتمام. هو من ألهمنا الصبر على آلامنا، فتوثبنا بعزم ومضينا للأمام. قد عرفناه رحيما وتقيا فاضلا، كان مصداقا حقيقيا لنبذ الانقسام. وله في ليلة العباس نهدي كلنا أجر من صلى على المختار والآل الكرام. اللهم صل على محمد وآل محمد. لروح الحاج أحمد بن جعفر العريبي، وإلى الحاج يوسف كذلك الفهد، وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء، رحم الله من أهدى ثواب الفاتحة.